السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. وما شاء الله غادي نوجدوا العصير ديال الحامض كيجي على شكل طبقات، طبقه ديال الرايب طبقه ديال العصير. في المقادير غنحتاجوا فيه قشور حامضه، فرماجة، ساشي ديال الفاني، دانون فاني، 2 معالق كبار ديال سنيدة، وعصير حامض. هاد المقادير كيمشيو مع نص لتر ديال الحليب. ناخذ داك نص لتر ديال الحليب وغادي نبدا نضيف المقادير تدريجيا. غنزيد عصير ديال الحامضة، جوج معالق كبار ديال السنيدة، والسكر على حسب الذوق، تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا. نزيد ساشي ديال الفاني. هاد الفاني والفرماج اختياري، يمكن لكم تستغناو عليه. نزيد فرماجة، قشور ديال الحامضة، ودانون ديال الفاني. من الأحسن يكون كريمي. وغادي نحاول نطحن هادشي كامل مزيان حتى ينسجم داك الخليط. غيبدا يبان لكم الحليب كيبدا شويه كيريب، سي نورمال حيت زدنا عليه الحامض. ولكن غنخلطو مزيان، نسجم الخليط، دوك العناصر كاملين ينسجموا مع بعضياتهم. واحد الملاحظه، راه انا غادي نضاعف الكميه، يعني الكيسان اللي غادي تشوفوني غادي نديرهم في التقديم غادي يكونوا كبار. داكشي علاش احتاجت انني نضاعف الكميه. الا كنتو غادي ديروا نص لتر غادي يعطيكم 6 ديال الكيسان صغار. غناخد داك كؤوس التقديم غادي نخوي فيهم داك الخليط، داك العصير ديالنا، ونخليه في الثلاجه حتى يبرد ويتفرزوا الطبقات. كيجي زوين منعش وبالصحه والراحه. نتمنى تجربوه. ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتفعلوا الجرس باش توصلوا باي جديد من هذا القناه.